بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي يا وجيها عند اشفع لنا يا رسول الله يا وجيها يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا شلو نجفنا لبزني يا وجيها يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي در خونه از زهرا دست بالا بگیر یا وجیهتن اشفعی لنا به او دست شکسته بگو یا وجیهتن يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه مدينة رفتا يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي همه با هم یا وجیها يا وجيها عند الله يا أبا عبد الله يا حسين ابن علي
أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي هم باهم يا وجيها کربلا یا وجیها از آقا بگیر روزی کربلاتون یا ابوالحسن یا علی ابن الحسین یا زین العابدین یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي يا وجيها عند الله اشفع لنا يا وجيها يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباغر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا وجيها هنوز کنار بقیه هستی ها آخرین امام بقیه یا ابا عبدالله یا جعفر ابن محمد ایها الصادق یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي هم باهم يا وجيها يا وجيها عند اشفع لنا يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا وجيها يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا
یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بك الى الله و قدمناک بین یدی امام رضایی یا وجیها عند الله. ماشاءالله صدات میرسه حرمش انشالله. یا وجیها اشفع لنا یا ابا جعفر یا محمد ابن علی ایها التقی الجواد یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بك الى الله و قدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیها اشفع لنا یا وجیها عند الله یا ابا الحسن یا علی ابن محمد ایها الهادی النقی ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بك الى الله و قدمناک بین یدی یا وجیها عند الله اشفع لنا یا وجیها اشفع لنا یا ابا محمد یا حسن ابن علی ایها الذکی العسکری یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بك الى الله و قدمناک بین یدی همه با هم یا وجیها یا وجیها عند اشفع لنا یا وسیع الحسن بل خلف الحجة ایها القائم المنتظر المهدی یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا به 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 حاجت دارا کار داری بگو انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بك الى الله و قدمناک بین یدی همه با هم یا وجیها این صدا تو رها کن اشفع لنا یا وجیها یا سادتی و موالی
إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله، وتوسلت بكم إلى الله، واستشفعت بكم إلى الله، فاشفعوا لي عند الله، واستنقذوني من ذنوبي عند الله، فإنكم وسيلتي إلى الله. خوشبالونی که وسیلش اهل بیت باشن در خونه خدا. و به حبکم و به قربکم ارجو نجاتا من الله، فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله. صلى الله عليهم أجمعين، ولعن الله أعداء الله ظالميهم من الأولين والآخرين. آمين رب العالمين.